السلام عليكم شباب. هاي مادة الميكروبيولوجي. عندنا هاي بالبداية عندنا هذني يعني الفاندمنتالز، أساسيات البيسكس. لذلك أني يعني ما سويت ملخص مثل الباقيات. إن شاء الله الباقيات يعني أسوي من ملخص من الانتمي بهستولوجيكا إلى يعني إلى النهاية. زين، الباراسيتولوجي يقول لك الباراسيتولوجي is the area of biology concerned with the phenomenon of dependence of one living organism on another. هو علم، هو يعني فرع من علم الأحياء، أو هو يعني مهتم بظاهرة اعتماد كائن حي على كائن حي آخر. Medical parasitology deals with the parasite which infect man. الميديكال parasitology يتعامل مع الباراسايت اللي يصيب الناس. Okay, the diseases they produce، الأمراض اللي ينتجوها، the response generated by him against them، والدفاع اللي يسوي الجسم ضد هذه infectious agent أو parasites، and various methods of diagnosis, prevention and treatment، وتشخيص الحماية والعلاج. Parasite is an organism that is entirely dependent on another organism, referred to as its host. معناها هو كائن حي معتمد بالكامل على كائن حي آخر. زين، هذا الكائن الحي الآخر شو اسمه؟ اسمه الهوست، اسمه المضيف، يعني يشار إليه بالمضيف. زين. For all or part of its life cycle and metabolic requirements، بجزء أو كل حياته، وأيضا بالمتطلبات مالته الأيضية. Strictly speaking, the term parasite can be applied to any infectious agent, but by convention is generally restricted to infections caused by protozoa and helminths and excludes the viruses, bacteria and fungi. Okay, معناها الترم مال parasite هي كانت يعني أي infectious agent، أي عامل معدي، مثلا فيروسات، بكتيريا، fungi، كله يصحوا له شنو؟ يصحوا له parasite. بس بعدين سووا في معاهدة convention، فحصروا هذا الاسم على البروتوزوا and helminths. الهلمنثs معناه الديدان الطفيلية اللي هي الworms، especially parasite worms، وطلعوا من عنده viruses, bacteria, fungi. يعني لما نسمع اليوم parasite شنو؟ بروتوزوا وهلمنثس اللي هي الworms. اوكي، ماكو غيرها. زين، parasite is of two types. المايكرو parasite اللي هي البروتوزوا، اوكي، والماكرو parasite اللي هي الهلمنثس الworms. المايكرو parasite معناه دقيقة، تكون small unicellular, multiplies within its vertebrate host, often inside cells. Protozoa are microparasites. اوكي، قلنا المايكرو باراسايت مثال عليها البروتوزوا، تكون صغيرة وحيدة الخلية، وتتضاعف أو تتكاثر multiplies within داخله its vertebrate host. شنو vertebrate host؟ طبعا هاي كلمتين مفصولات. اوكي، vertebrate معناه فقري، vertebrate معناه فقري. زين، host معناه مضيف، فداخل مضيفة الفقري. تمام. Okay, often inside cells. Protozoa are microparasite. المicroparasite تكون large اللي هي الworms, large, multicellular and has no direct reproduction within its vertebrate host. This category includes helminths اللي هي الparasite worms. Okay. تكون كبيرة، متعددة الخلايا، وما عندها تكاثر مباشر أو تضاعف مباشر. طبعا شنو المultiplies؟ معناه انقسام. reproduction معناه تكاثر. اثنيناتهم شنو؟ نفس المعنى. زين، within its vertebrate host معناه ما تتكاثر بصورة مباشرة داخل المضيف الفقري مالتها. اوكي، وهذه هي الهلمنثس. اذا هنا عندنا الباراسايت، قلنا الباراسايت هي اصبحت الكلمة حصلت على البروتوزوا، والهلمنثس البروتوزوا هي مايكرو باراسايت، والهلمنثس هي ماكرو باراسايت. وهي أخذناها بالترمينولوجي العام، إنه المايكرو هي دقيق، الماكرو هي كبير. On the basis of their location, parasites may be divided into ectoparasite و endoparasite.
الاكتوباراسايت معناه تعيش على سطح الجسم. الاندوباراسايت معناه تعيش داخل الجسم أو داخل الهوست. زين. الاكتوباراسايت okay which live on the surface of the body, for example the human louse البيديكولوس humanis. من هو تعيش على سطح الجسم؟ مثال عليها الهيومن لوز معناه القمل مال الإنسان، اسمه العلمي بيديكولوس humanis. The infection by these parasites is known as infestation، معناه اجتياح، لأن شنو يكون على شيء سطحي، مثلا شلون إنه المي لمن ينكب على مثلا ميز أو على شيء يعني صلب فحيبقى على سطحه، فهو يسموه infestation. اوكي مو invasion. اوكي مو invasion يعني ما يجتاحه. اوكي هسه مثلا شلون عندك الاسفنجة يمتصها المي، يعني يجتاح المي، يسوي لها invasion. اوكي بينما الخشب يعني يصير المي عليه infestation يكون اوكي يعني ما يدخل بداخله. زين. They are important as vector transmitting pathogenic microorganisms. هذه مثل اللي هم اللوز هي تنقل أمراض، تنقل microorganisms. زين الاندوباراسايت تعيش داخل الجسم قلنا which live within the body of the host. البروتوزوا منهم كلها endoparasite. Okay. The invasion by endoparasite is known as infection. Okay. زين. These can be further subdivided into following types. الباراسايت ممكن تقسم إلى following types. الobligate parasite organism cannot exist without a host. Example Toxoplasma gondii. الobligate parasite يعني تكون obligate intracellular، ما تقدر تصنع ال ATP مالتها بنفسها، فتعتمد على الخلية اللي هي تجتاحها، فيسموها obligate parasite. زين. ما تقدر تتواجد بدون host، بدون خلية، اللي هي مثال عليها Toxoplasma gondii اللي هي تصير اللي هي ال definitive host مالتها cats، مثل ما رح ناخذ بالمحاضرة الجاية. Facultative parasite organism that under unfavorable circumstances may live either a parasite or free living existence. For example Naegleria fowleri اللي هي صيب CNS. Naegleria fowleri صيب CNS هي شنو؟ هي أميبوز. Naegleria fowleri هي أميبو. اوكي من الصيب CNS الجهاز العصبي المركزي اللي هو Central Nervous System. تكون facultative parasite يعني بالظروف الغير ملائمة ممكن تتواجد كباراسايت، ممكن تكون parasitic or free living existence. اوكي بالظروف الغير ملائمة اما تكون parasitic طفيلية او free living existence يعني تعيش حرة بدون host. بس شنو شباب، حتى لو تيجي تكون free living هاي معناها stages من حياتها، stages من اللايف سايكل مالتها هي تكون free living، يعني مستحيل لأن هي parasite أصلا، فمستحيل تتم حياتها كاملة وهي هيجي، يعني هي free living. Accidental parasite العرضية organism that attack an unusual host. Example Echinococcus granulosus in man. اوكي هنا يوضح لك الاندوباراسايت يكون inside الهوست، الاكتوباراسايت يكون on the surface of the body of the host. الobligate parasite اوكي تحتاج السيل اذا تعيش، اذا ماكو سيل تموت. الفاكولتيتيف باراسايت اكو سيل تعيش، ماكو سيل تعيش همينه، يعني اذا اما تكون باراسايتك او فري ليفينج، بينما الابليجيت تكون فقط باراسايتك. اوكي الابيرنت باراسايت معناه المنحرف. اوكي شنو يعني هذا organism that attack a host where they cannot live or develop further. Example Toxocara canis in man. شباب هذه الابيرنت باراسايت لما هي متواجدة بهوست بس ما تقدر بعد تتطور او تعيش، فش تسوي؟ اوكي عفوا هي من لما هي موجودة بالطبيعة ما تقدر بعد تتطور أو تعيش، أكو ظروف غير ملائمة مثلا ما تقدر بعد تصير أكثر أعدادها فتهاجم الهوست. Free living. The term free living describes the non-parasitic stages of existence which are live independently of a host. Example hawkworms have active free living stages in the soil. Okay the free living قلنا هي فقط هي non-parasitic stages من اللايف سايكل مالتها، يعني مستحيل هي تعيش كل دورة حياتها فري ليفينج، يعني هي باراسايت أصلا مثل هوك وورمز اللي هي الديدان الخطافية. أوكي اللي عندها فري ليفينج ستيجز بالسويل يعني بالطين. زين الهوست هسه رح نجي على الهوست هو شنو؟ organism
which harbors the parasite and provides the nourishment and shelter. It's of the following types. هو المكان اللي يؤوي الباراسايت ويوفر له النورشمنت التغذية، والشلتر الغلاف أو المكان، ويكون على عدة أنواع. definitive host هو المضيف النهائي اللي المن يؤوي الادult parasite harbors the adult parasite where the parasite replicates sexually. اوكي شباب، الباراسايت تكون بدورة حياتها 2. اوكي 2 تتكاثر sexually reproductive و asexually reproductive. asexually reproductive وين يكون؟ بالdefinitive host. أما الasexually reproductive وين يكون بالintermediate host. زين، وغالبا ما يكون هذا شنو؟ يكون على شكل لارفل. يعني شنو لارفل؟ يعني يرقات بالورمز هاي. زين تمام. الانترميديate host the host which alternates with the definitive host and harbors the larval كنا larval أو asexual stages of a parasite. Okay. Some parasites require two intermediate hosts for completion of their life cycle. بعض الباراسايتس تحتاج 2 intermediate hosts حتى، يعني 2 مضيف وسطي حتى تكمل دورة حياتها. الباراتينيك هوست معناه المضيف النظير. اوكي مثلا او الموازي. A host in which larval stage of a parasite survives but does not develop further. It's often not a necessary part of life cycle. شنو هذا الهوست؟ يحتضن شنو؟ يحتضن اللارفال ستيج اللي هي الاسكشوال ستيج، بس ما تتطور هذه الاسكشوال اللارفال ستيج او الاسكشوال ستيج وتصير شنو؟ وصير مثلا ورم. اوكي وصل مثلا اميبا، وصل مثلا فلاجيليت، لا ما تتطور. اوكي تبقى نفس ما هي. لذلك هذا المضيف باراتينيك هوست هو غير ضروري للكومبليشن مع لايف سايكل. زين reservoir host اللي هو المضيف الحافظ اللي هو شنو؟ can harbor a pathogen independently with no ill effects. Once discovered, natural reservoirs elucidate the complete life cycle of infectious diseases, providing effective prevention and control. A reservoir host معناه يوفر شنو؟ يوفر فد مكان للباثوجين الحد، يعني الأجل غير معلوم. اوكي ايش قد ما يريد الباثوجين يبقى with no ill effects وماكو يعني اشياء مرضية له. زين شلون مثلا الايدز يكون بالبداية غير اسيمتوماتيك. اوكي فهو شنو الباثوجين يبقى فإنسان يعتبر ريزيرفر عليه. تمام يحفظه وممكن ينقله بس ما يظهر عليه. اوكي يعني ماكو ill effects لحد ما وراء 10 سنوات. زين natural reservoirs elucidate the complete life cycle of infectious diseases, providing effective prevention and control. اوكي الcompromised host. اوكي الهوست منقوص المناعة. اوكي يعني شنو؟ يعني الديفنس ميكانيزم impaired. يعني شنو؟ النورمال ديفنس ميكانيزم شو اسمه الميكانيكيات الدفاعية معطلة مثل ايدز HIV. such hosts are extremely susceptible to a variety of pathogens. اي pathogens يصير بي قبل يموت. زين الهوست parasite relationships. okay symbiosis, an association in which both host and parasite are so dependent upon each other that one cannot live without the help of the other. Neither of the partners suffers from any harm from this association. يعني شنو الباراسايت والهوست اثنيناتهم مستفادين، واحد معتمد على الثاني وماكو واحد يسبب ضرر للثاني، فهاي يسموها السيمبيوسيس. اعتقد التكافل اسمها بالعربي. الكومنساليزم okay an association in which only parasite may benefit without detectable damage to the host, as in case of Entampecula in the large intestine of man. One partner's benefits but other is not hurt. okay يعني شنو الباراسايت
قاعد الباراسايت قاعد يستفاد، اوكي، بس ما يأذي الثاني، يعني اوكي، يعني الباراسايت ما راح يأذي ما راح يأذي الهوست. زين، فهاي يسموها commensalism. Parasitism, one partner of the parasite harms or lives on the expense of the other host. The degree of dependence of parasite on its host varies. Okay. الباراسيتزم بعدها التطفل، يعني المايكرو اورجانيزم حيعيش بصورة كاملة على اليمن على الهوست. زين. The classification of animal parasite and vectors subphylum شعيبة، فيلم شعبة، class صف، order ترتيب، family عائلة، genus وسبيشيز. طبعا كلها جاية الأسماء مالتهن اللي انتبه ستوليتيكا توكسوبلازما جوندي، هذين يكونن جاية من أسماء يونانية أو أغريقية. زين، أوكي. يقول لك the scientific designation of a species is a combination of the genus and the species name. Okay. Okay. This is referred to as bionormal nomenclature. Example انتبه ستوليتيكا، يعني انتبه ستوليتيكا هذا يضمن اسم الجنس ويضمن اسم السبيشيز، فيكون binomial يعني اسم ثنائي، تسمية ثنائية. زين. الفيكتور an agent, usually an insect that transmits infection from one human host to another. الفيكتور معناه ناقل، اوكي، غالبا يكون insect يعني ذباب، بعوض، اللي هي تنقل العدوى من إنسان إلى آخر. There are two types of vector transmitting. النواقل يكون على نوعين، الميكانيكال فاكتور والبيولوجيكال فيكتور عفوا. الميكانيكال فاكتور vector which assist in transfer parasite forms between hosts but is not essential in the life cycle of the parasite. Example, housefly and cockroaches in case of Entamoeba that transfers amoeboid cysts from infected feces to food that is eaten by humans. اوكي، الميكانيكال فاكتور هو شنو؟ يساعد بعملية نقل الباراسايت، بس هو غير ضروري لللايف سايكل مال الباراسايت، مثل من بالهوست فلاي اللي هي الذباب مال البيت اللي نشوفه احنا بكل مكان، الكوكروج والصراصير. زين، اللي هي شنو؟ بالحالة مال الأميبا لما تنقل الأميبا أوكسيست للإنسان. البيولوجيكال فيكتور and whose the body the pathogen organism develops and multiplies before being transmitted to the next host, then it's essential in the life cycle of a parasite. البيولوجيكال فاكتور الناقل البيولوجي هذا مهم. ليش؟ لأن هو يساعد على شنو؟ يساعد على الديفلوبس التطور عن طريق السايكليك تشينجز، ويساعد أيضا على الملتبلايز أو الريبرودكتيف داخل الكائن الحي، حتى شنو حينتقل من إنسان لآخر. زين، فالبيولوجيكال فيكتورز ثلاث أنواع: propagative, cyclo-propagative و cyclo-developmental. شباب خاطيكم شغلة. propagative propagative هذه propagative معناه multiplying. أو multiplies، يعني شنو؟ المايكرو أورجانيزم multiplies okay in the body of the vector. زين. cyclo propagative، cyclo معناه cyclic change. زين، هسه راح نجي propagative vector no cyclic change. يقول لك هنا يقول لك no cyclic change but multiplies in the body of the vector. حلو. زين، هذا هو البروباجيتيف. قلنا البروباجيتيف معناه multiplying. cyclo-propagative اكو cyclic change goes a cyclic change and multiplies in the body of the arthropod. الارثروبود معناه المفصليات. زين، وعندك cyclo developmental vector فقط cyclic change، اوكي، لان ماكو propagative حتى نقول multiplying، ففقط cyclic change but does not multiply in the body of the vector. زين، ذني مهمات حلوات بسيطات. زين، note vector is only transport helping the pathogen to complete its life cycle, while intermediate host existence is essential in completion of some parts of life cycle هي sexual only. يقول لك الفيكتور هو ناقل بس يساعد على إكمال دورة الحياة، بينما
الانترميديت هوست المضيف الوسطي هو essential يعني أساسي بعملية بعض يعني بجزء من دورة الحياة اللي هي السكشوال part sexual only. زين zoonosis شنو هو؟ معناته مرض a disease communicable from animal to humans، مرض منقول من الإنسان من الحيوان للإنسان. Enzootic infection acquired by man. اوكي مثل الاشمانياسز. هسه حنبدأ بتقسيمة معينة. حنبدأ بالبروتوزوا. البروتوزوا شباب شنو هو؟ البروتوزوا are single ciliate animals، وحادية خلية، قلنا هاي كل هالأشياء. البروتوزوا بها 4 أنواع. اوكي اللي هي من الكينجدوم بروتيستا والسب كينجدوم بروتوزوا are classified under 4 phyla. أول شي ساركو مستيجافرا اللي هي الأميبا والفلاجيليت، 4 أنواع بها ساركو مستيجافرا الأميبا والفلاجيليت. زين بها الأي بي كومبلكسا اللي هي السبوروزواز، بها السيليوفورا اللي هي السيلييتس، وبها المايكروسبورا. زين إذن البروتوزوانز بها الأميبوز والفلاجيليت شي يسموهن ساركو ممكن مستيجافرا. زين اوكي والسيليت اللي هي يسموها سيليوفورا، والسبوروزواز اللي هي شي يسموها الاي بي كومبلكسا. اوكي والمايكروسبورا المفروض. اوكي تمام. زين الساكرا مستيجافرا حتنقسم للساكرودينا والمستيجافرا. الساكرودينا من هو الأميبوز، أميبوز. اوكي والمستيجافرا اللي هي الفلاجيليت. اوكي زين الساكرودينا اللي هي الأميبا. زين اوكي شنو الأميبا؟ الأميبا organism using pseudopodia معناها الفيك legs أو cytoplasm projections، معناها الأقدام الكاذبة، نستخدمها لللوكوموشن للحركة والتغذية فقط للانتباه ستولتكيز of medical importance. وأيضا من وعدك أن الجلاريا فولري تصيب السيانس، والانتباه ستولتكيز تصيب الجهاز الهضمي. زين لهنا خلصنا البيسكس أساسيات، بعدين راح نطبق واحدة من الانتباه ستولتكي إلى أن نكمل.